السلام عليكم الخوت، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا في لاشين ديالي ايوب فلوق، وكنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنسوناش ان شاء الله من التشجيع ديالكم. حنا ان شاء الله يلا بادين ونبداو على بركة الله. الفيديو ديالنا لا يكون عبارة عن رحلة من مدينة مراكش الى أمزميز، فرجة ممتعة للجميع.
وهنا الخوت ان شاء الله غادي نديروا واحد الوقيفه باش نتغداو ان شاء الله عند السي عبديله. كيدير واحد الخبيزه الكفته ديال الحوت، ويدير فيها السمن ولا بغيتي الحار وداكشي يا سلام. نصح اي واحد لا جا لمراكش يقلب على هاد الخبيزه ديال الكفته ديال السمن، خصوصيا لا يجي عند السي عبديله حتى نوريكم البلاصه ان شاء الله. داكشي عنده يا سلام. والبلاصه بالضبط جات حدا مسجد لاله عائشه، كتطلع نيشان كتلقى السطوب، كتلقى الدور على يدك اليسار تمايا هو راه كاين على يدك اليمين، كتلقى واحد الرومبو كتلقى عليه وكتلقاه على يدك اليمين السي عبديله مول الخبيزه كفتها بالسمن يا سلام. الخبيزه ديال السي عبديله ناضيه فيها كلشي اخي، فيها السمن تبارك الله داكشي ناضي. سي سعيد ندير شي شويه السمن. السي عبديله ماكش يبرد شي كاس ديال شي براد كاع انت خي شويه الله يعطيك الصحه اخي. بسم الله. هاش كتجي خبيزه ناضيه، خبيزه كتجي ناضيه الكريوه السايب كتجي. مور ما تغدينا نكملوا الوجهه ديالنا ان شاء الله. والاجواء تبارك الله في مراكش كاينه الشتاء، الله ينزل علينا بالرحمه ان شاء الله. اجواء ما يا سلام، مراكش صراحه زوينه في قيده ديال الشتاء. ونخليكم مع هذه الاجواء الجميله.
والحمد لله كما كتشوفوا وصلنا لأمزميز. صراحة الطريق كاملة كان فيها الشتا، ما شاء الله. راه الطريق من مراكش كان فيها الشتا، الاجواء كانت جميله. واني صراحه كاين شويه ديال الريسك اللي ما عندوش على شي سفر ولا ما عندوش لشي حاجه. صراحه من الاحسن ما يسافرش، من الاحسن ما يسافرش. كان شويه ديال الريسك ديال الشتا، ديال الطريق كتزلق. والله يحفظ الجميع. والانسان خصوصيا في الشتاء خصو يزيد يرد بالو اكثر، الا كانت يعطي المسافه الامان ويمشي بالبلايك. والاخوان بالنسبه هذه هي هاد الفيلاج هو اللي كنضرب فيه الزلزال. هكاك صراحه الحمد لله راه بداو الناس كيديروا في الاصلاحات. دابا حنا باش نزيدو شويه لقدام غادي يبان لينا الاصلاحات اللي داروا الناس، بداو الترميم ديال الديور وداك الشيء. صراحه واخا هكاك في الاول كانوا الناس مكرفصين صراحه، واني دابا هي مزيان الحمد لله. داكشي كان ولا مزيان. وان شاء الله راه مازال الوجهه ديالنا غادي نمشيو حتى لدوار انمرو. تما غادي تكون الاجواء يا سلام، ويكون الثلج ان شاء الله كنتمناو. وان شاء الله في هذه الرحله غادي نشوفوا الطريق زوينه وفيها المنعرجات كما كنقولوا الفيراجات. ان شاء الله داكشي غيكون كلشي زوين واستمتعوا معنا في الطريق.
شتيوا الناس اللي كانوا في الزلزال اللي ضربوا الزلزال ان باقي ما بناوش هادو، ما عادش الشمس ساكن مكرفصين. ما شاء الله على الاجواء، يا سلام يا سلام. شوف الشتا دابا شو الماء من هاوت، ما شاء الله الماء هابط من الجبل فوق. غادي مع هاد القادوس. شوف الطريق، شوف الطريق. الواد غادي هادو الويدان بحال كيكونوا غادي كيعمروا كيتجمعوا شي بلاصه وكيحبسوا الطريق باش كيدوزوا وسط الطريق. ما شاء الله. الحمد لله دابا حنايا وصلنا الوجهه ديالنا هو الدوار انمرو. واخا كانت الطريق صعيبه شويه واني مع الشتا وداكشي، واني واخا الطريق كانت ممتعه غير شويه. الناس اللي ما مولفش الفيراجات وداكشي غادي تجي قاصحه واخا هكاك مع الشتا. شوف تبارك الله دابا يا هنا في الدوار دابا لا بان لكم راه كيطيح الثلج على البارت بريز، غير هو ماشي داك الثلج اللي ثقيل، راه كيطيح الشتا ومعاه الثلج. الجبل الفوق حتى هو فيه الثلج. صراحه هنايا كاينين مناظر زوينه، غير هما يا بعاد شويه، واني صراحه الا بغيتي توصل للمناظر الزوينه خاصك تضحي. داكشي زوين تبارك الله. هاد الديور هادو تا هما راه كانوا عاد ترموا، كانوا تاثروا تا هما بالزلزال. واخا هاد الدوار هذا ما على حسب ما عاود ليا واحد السيد ما تاثرش بالزلزال بزاف، كانوا دوك الدواور اللي حداهم هما اللي تاثروا بالزلزال. وسبحان الله هاد الدوار هذا الحمد لله ما قريب للبؤره وما تاثرش بالزلزال. كنا مشينا عند واحد السيد وبدا كيعاود لنا هاد الناس تبارك الله اللي كاينين في هاد الدوار ما شاء الله عليهم، ناس محترمين وكيتهلاو في الضيف، ما يخليوكش لا شافوك ولا شي حاجه ما يخليوكش تمشي واخا ما كيعرفوكش ولا شي حاجه. تبارك الله عليهم ما شاء الله. والاخوه شنو نقول لكم، هنايا واحد البرد ما شاء الله. انا راه خرجت برا والثلج كيطيح، لحت الاجواء زوينه. ايوا داكشي يا سلام. وكنتمناو نكونوا خفاف على قلبكم وما تنساوناش ان شاء الله بالتشجيع ان شاء الله. يا سلام على اجواء هذا الفيلاج انمرو. شوف الثلج دابا راه كيطيح الثلج. حنا جينا مع الطريق هذه. الله كيطيح الثلج هنايا. هو هذا راه ثلج، هذا الابيض هذا راه ثلج. يا سلام شو المنظر، شي زوين تبارك الله ما شاء الله. واني راه البرد شوف هو كيطيح لي الثلج على الجاكيطه.